على واو المنتخب الأردني تقدموا في النتيجة بواقع 1-0. في الشوط الثاني حققنا الاستجابة السريعة وتحكمنا في المباراة بسرعة وسجلنا هدفين. نغادر المباراة ب3 نقاط ونحضر أنفسنا بطريقة جيدة للمباراة القادمة. بالنسبة للمباراة القادمة، ما هو الدافع السيكولوجي الذي يدفعكم لخوض المباراة الأخيرة؟ هل هذا يمهد الطريق للذهاب لدوري القادم؟ المباراة القادمة سوف تكون مباراة لا تقبل قسم على 2. ندري جيدا وأن هناك فرق أو الفرق التي تحتل المرتبة الثالثة يمكن أن تتأهل أيضا إلى الدور الموالي. هناك رغبة جامحة. هذا هو المنتخب الجزائري وسوف نذهب إلى أبعد الحدود. شيبي إذن متحدثا بعد نهاية المباراة وربما نوع من الوعد للجماهير الجزائرية بالذهاب بعيدا. أحيانا في البطولات المجمعة وأن تذكر كأس أفريقيا في مصر المنتخب الجزائري يقال البطل أو المنتخب الذي يذهب بعيدا في هذا النوع من البطولات يبدأ بأداء تدريجي يتحسن شيئا فشيئا داخل البطولة. أتمنى أن يكون الأمر كذلك بالنسبة إلينا، فهو مهم جدا أن تنهي البطولة بشكل جيد. الأرجنتين بدأت كأس العالم بهزيمة وفازوا باللقب، وإسبانيا أيضا عام 2010 خسرت المباراة الأولى وفازوا باللقب. نحن بدأنا بشكل سيء ولكن اليوم قدمنا بشوط ثاني جيد جدا خصوصا في التعامل مع المباراة. العبرة في الخواتيم مثل ما يقال باللغة العربية. طبعا هناك فرصة سانحة للكثير من المنتخبات أن تذهب إلى أبعد الحدود لكي هذه مباراة تمهد الطريق للمراحل القادمة. استعادة التركيز، إعادة التركيز في المعسكر التدريبي وفكر في كل مباراة على حدة. لكن واحدة من الأمور التي ذكرها إسلام ونحن نتابع هي الحصول على أفضل تشكيلة من العناصر الحالية، وأحيانا الوصول إلى أفضل تشكيلة بوجود عناصر أمر صعب. نتذكر مع منتخب إنجلترا في جيل واحد كان فيها بيكهام، لامبارد، سكولز، جيرارد، وكان القدرة على إشراك كل هؤلاء اللاعبين في توقيت واحد ليس بالأمر السهل. كلامك صحيح. هذه أصعب مأمورية يواجهها الناخب الوطني. طبعا لديك مجموعة من اللاعبين ولا بد أن تختار التشكيل الأساسي تجمع اللاعبين. ثم المرحلة الثانية هو اختيار اللاعبين ال11 اللاعبون الذين يساعدونك على الفوز بالمباراة. كيفية إدارة المباراة، هل هناك روح جماعية بين اللاعبين؟ ماذا عن الإيجو؟ ماذا عن الأناء والأنا الأعلى بالنسبة لكل لاعب؟ في حسب رأيي نحن حصلنا على زمرة من خيرة اللاعبين من حيث الجودة الكروية، من خيرة اللاعبين في جميع أنحاء المعمور، ولكن هل تحلينا بالتواضع؟ هل تحلى كل لاعب بالتواضع وجعل اللاعب الآخر يشع؟ فرانك لامبارد وجيرار في نفس المنتخب، شراكة تبدو جيدة، ولكن هل هذه الشراكة كانت مثمرة؟ هل ستيفن جيرار كان منسجما مع فرانك لامبارد؟ هل هذا كان موجودا مع هذاك الجيل؟ هل كنا نلعب الكرات الطويلة ونغذي المهاجمين بالكرات الجيدة؟ طبعا على الورق تقول ان لدينا احسن مسجل اهداف، ستيفن جيرار يمكن ان يسجل اهداف، فرانك لامبارد يسجل اهداف، ولدينا زمر من خيرة المهاجمين. اذا القوة في كل منتخب هو الانسجام والشراكة بين اللاعبين، واعتقد وان المنتخب الجزائري عانى من هذا الامر في المباراة الاولى ضد الارجنتين وفي الشوط الاول. عليهم ان يبحثوا على الانسجام والشراكة البناءة بين كل اللاعبين. نحن عليهم ان يلعبوا جماعة وليس فرادى. هذا ينطبق بالضبط على الجزائر. صح، مجموعة من المواهب، لكن كيف نلعب بافضل شكل؟ بالفعل نحن ليس لدينا لامبارد واشلي وجيرارد. نحن نعرف لاعبين من سنتين وكان لدينا 15-20 لاعبا كنا نعرف انهم سيساهمون في كأس العالم، وكان امامنا عامين للعمل، ونحن الان وصلنا كأس العالم ولا نعرف من سيبدأ المباريات. فاللاعبون الحاضرون هناك 8 متأكدون من اللعب. نحن ليس لدينا هذا الامر. الانجليز كان لديهم
لديهم 8 لاعبين. فنحن إلى حد الساعة إلى حد الآن لا نجد ذلك التجانس بين اللاعبين. سنحاول دائما نبحث عن الفرديات، بولبينا، عمورة، محرز، الحاج. في الإقصائيات لاعبنا عمورة الذي كان أفضل هداف، ولهذا السبب نحن لم نجد إلى حد الآن الأسلوب المناسب وهوية اللعب. على الرغم من جودة اللاعبين نحن الآن نحتاج إلى معرفة طريقة لعب وتشكيل أساسي كما قلت. فنحن لدينا 15-20 لاعبا، ولكن نحن نعرف لاعبينا، وبهؤلاء يجب أن نصل إلى كأس العالم وبطريقة لعب محددة. وبعد ذلك هي كرة القدم، أن تفوز أو لا تفوز، فأنت ستلعب ضد الأقوياء، ولكن على الأقل عليك أن تظهر أن لديك هوية لعب، طريقة وأسلوب. الآن دعونا نستمع للسيد جمال سلامي مدرب المنتخب الأردني متحدثا بعد خروج منتخب الأردن من كأس العالم. كابتن جمال، تهانينا على إدارة هذه القناة، لم يكن أمر سهل بطبيعة الحال. حدثني فقط عن بداية ما خطط له، ما نفذ بالفعل، وكيف انقلبت الأمور في اللحظات الأخيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني مباراة كبيرة أمام فريق كبير، يعني يعج باللاعبين المميزين، لأنه زي المباراة السابقة يعني الطريقة اللي لعبنا بها سكرنا عليهم، يعني عارفين بأن تلعبوا على الأطراف كتير، وخاصة في الهاف سبيس، ثم عندهم لاعب مازا لاعب مميز، أظن أنه هو اللاعب الوحيد اللي خلق لنا مشاكل، ولكن في أوقات كثيرة ما وصلوش كرات، وبالتالي كنا مميزين من ناحية الحفاظ على النتيجة ومن ناحية الدفاع. يزيد كان اليوم قام مباراة كبيرة، أظن أنه فخور بأداء اللاعبين. في الأول بدينا مرتبكين، ارتكبنا أخطاء كان المنتخب الجزائري ممكن يستفيد منها، ولكن من بعد رجعنا في المباراة وكنا أفضل. سجلنا هدف الشوط الأول، كان ممكن أننا نسجله هدف ثاني مع بداية الشوط الثاني، ولكن قلة تجربة. يعني مباريات زي هادو لا، يعني لازم تكون عندك تجربة، يكون عندك لاعبين أصحاب خبرة يعرفوا كيفاش يهديوا الوقت. ولكن يعني فخور بأداء اللاعبين بالمستوى اللي قدموه كمباراة ثانية، والكرة الثابتة اشتغلنا عليهم وحكينا عليهم، ولكن هذه كرة القدم، يعني الأخطاء واردة. وبالتالي تلقينا هدفين من ركنيتين. كنا تنتظروا الكولين بريك باش نقوموا بتغيير ونحكيوا مع اللاعبين، بس طولت الوقت وجوج ديال الأهداف. تنظن بأنه المنتخب الجزائري هانئا لابت بهذا الفوز، ونتمنى له مشوار طيب. الآن احنا يعني غصة الهزيمة كبيرة، لأنه المباراتين كنا نستحقوا أفضل، ولكن يعني جينا نتعلموا، وهذه فرصة للتعلم. كابتن جمال، الآن حتلعب أمام بطل العالم، قد تكون مؤسفة ربما بعد خسارتين، لأنه يعلم بأنه خرج اللاعب، لكن أيضا قد تكون شرف بأن يعوض في أن يظهر أمام بطل العالم تماما كما حدث مع منتخب السعودية ربما في كأس العالم 2022 عندما فاز على منتخب الأرجنتين. يعني أنا كما حكيت قبل المباراة تاع اليوم، المباراة الأولى كنا يعني كان في ارتباك، وكان في يعني ضغط على لاعبين، لأن كانت أول تجربة. اليوم كانوا أفضل بشكل كبير، رغم أنهم يواجهوا خصم يعني مميز، وبالتالي يعني هذه المباراة تكسبهم ثقة أكثر في المباراة المقبلة ضد المنتخب الأرجنتيني. بطبيعة الحال غنواجهوا بطل العالم، هداف هذه النسخة لحد الآن ميسي. شفنا كيف ميسي يعني في المباراتين السابقتين كان مميز. علينا أننا نرتاحوا من هذه المباراة، ثم أننا نجهزوا المباراة الأخيرة شرفية بالنسبة لنا. يعني قدمنا جوج ديال المباريات رائعة.